صباح الخير عليكم، كي صبحتوا، كي درتوا، كي بقيتوا، كي درتوا شويه. انا وليداتي هاد الصباح في لوطيل، قلت له جا وليدي ديني نعزي، وها هو جا عندي ها هو. مسكين مراد هو اللي ندير واحد اجر في سبيل الله. سعداتك وليدي. دابا وليداتي هو دايني مراد. لا. دابا ماتوا لنا جوج د الناس في نهار واحد. مات لنا واحد السيد اللي هو حدا الاب زهير، مات لي راجل عم زهير. واش غادي في الطريق مزيان؟ لا مزيان. ومات لي عم زهير، عم زهير هذا نسيبو راجل باين مرت عمو، وتيتصرفوا مع بنتي وتيتعاملوا مع بنتي تيديروا لي بنتي. ودابا راني غادا نعزي ونوقف، وتابعوا معايا هذا الفيديو ودعيوا مع هاد الناس بالرحمات، ولا بد من الموت. دعواتكم. الموت ولا بعد الموت اخوتي العزاز، الموت كتسنى اي واحد. الله يرحم هاد الناس. سير. الله يرحم. تبارك الله عليكم اخوتي، وشكرا جزيل الشكر، وبقاو معانا. ها سي مراد. الله يرحم كل مسلم، والله يجعل هاد الخطوات هادو محسوبين عند الله عز وجل حسنات النعيمه البدويه ولينا كاملين ولكم حتى نتوما مشاهدينا الكرام. لان الجميل في الامر هو ان كاين هاد اليوتيوب وكاين هاد الوسيله ديال التواصل اللي كنتواصلوا معكم عن طريقها، انكم حتى نتوما كنتواصلوا معكم باش تدعيو، باش الدعوات ديالكم حتى هي توصل لهاد الناس اللي ماتوا، لان دعوه الغريب اكيد انها دعوه مستجابه. فبغيناكم حتى نتوما تدعيو مع هذا السيد اللي مات اللي كتهضر عليه البدوي. انا ما كنعرفوش الصراحه، لا هو ولا الاخ الاخر، ولكن جات المناسبه في اننا نعرفوه، ولو اننا عرفناه من بعد ما مات الله يرحمه، ولكن حنايا غادي ندعيو معاه بالرحمه، لا هو ولا الاخر. كاين هذا في مولاي يعقوب وكاين الاخر في تيسا. هذا في مولاي يعقوب والاخر في تيسا. هذاك في تيسا شنو قلتي كيجيكم؟ كيجي لزهير مرت عمو باها، مرت عم زهير باها. مرات عم. وهذا اللي في مولاي يعقوب جار زهير، بين زهير جارو، وعاوتاني حتى هو الجوره والصحبه وشاركين الطعام. ايوا الله يرحمهم. ايوا البدويه الله يكثر خيرك، البدويه مسكينه كتمشي تعزي القريب والبعيد. ما عندي ما ندير، هادشي واجب، وهذا هو وليداتي، هي الموت ولا بعد الموت. الله يرحم الموتى ويتبعنا بهم مسلمين، وبقاو معنا مازال الفيديو طويل. الراجل اللي في حدا مولاي يعقوب، ودابا راني قابطه الطريق للحياينه، وتما بطيخ النبي كيتباع بالمعاينه. هانا وليداتي، هانا غادا للحياينه. شوفوا انا وليداتي، ها انتم العزاز عليا، انا في الرومبان ديال تما وليداتي، انا غادا وليداتي للحياينه. ها انتم العزاز عليا، راني قابطه طريق تيسا، غادا لتيسا وليداتي. دعيو معانا ودعواتكم معنا العزاز الغاليين، الله يطول لكم العمر. يدينا الواجب الاول، السيد اللي في طريق مولاي يعقوب عزيناه وكبرنا بدوك الناس، وزعما كبروا دون كاميرا وقال لك جيتي وما حسبناش تجي، قلت لهم حنا مسلمين، نعزي فيكم وتعزيو فيا. سالينا العزاء الاول، دابا حنا غادا للثاني، تبقاو معانا تنعزيو الراجل الثاني، ما تمشيو فينا العزاز الغاليين، بقاو معانا، وشكرا عليكم جزيل الشكر. الله يحد لباس اخوتي. من المتابعين ديال هذا السيد فينا بالاسره ديالنا بوالدينا، شرفاتنا بالقهوه ديالنا ديال الكاسكات ديال انس البوداني. شرفتنا امي نعيمه. الله يحفظك ويجزيك بحالك باي بلاصه، مرحبا بك. دايزه مسروقه وها اللي قلع عليك. ويلي انا جبتك كنت كاين انت جبتك، حيت امي متبعاك، عندي واحد الويله راه غلطه غريبه شافتك. الله يحفظك يا وليدي، الله يسعدك. شكرا امي نعيمه. يلا وليدي صور صور. حاول تخرج دابا دابا. زيد هنا. امي نعيمه. الله يخليك. تصور. السلام عليكم. معنا واحد السفارة تبارك الله مشهورة في العزة ديال ال social media، مي نعيمه. مي نعيمه، البلاصة كي جاتك؟ غزاله. ال service؟ كلشي زين. ماليها؟ مخيرين. انت الله يعمر هذا. انتم الله يعمركم. مرحبا بكم فيه. وليداتي عزاز عليا. زين. كلشي فيكم زوين، حتى حاجة ما فيكم قبيحه. هادو وليداتي ولاد المنطقه، اللي يخطيهم عندكم هادشي زوين هنا. ربي عندنا مي نعيمه البدويه. يلا عطيو الكلمة ديالكم. الله يحفظها ويمشيها. المعلم ديالنا. نعيمه، مرحبا بكم في station ديال سيبسا اللي فين جات؟ طريق سيدي حراس. سيدي حراس باينة حدا الرومبا. الرومبا سيدي حرازم. الرومبا جوندا. ويلي يا حميد ودير ديال مزيطه ما تعرف. يا حميد. لا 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 لا، دابا لا، دابا لا. يلا وليداتي عزاز وغاليين، الله يخليكم. شنو شي حويجه؟ جبنا شي حويجه صربه. قولي شنو ضيافني معك شنو؟ تا هما. ها نسولو درنا. امينه حبيبه اختي خواتاتي. لا شي يكون لا. شنو فيه؟ لا هذا الشيء. فيه كيوي. انا باغي كيوي نقي على يدي وناكل. كيوي. ديك اللي راه l'avocat. بغيت كيوي. كيوي على سلامتك. لا انا باغي حقوق. طلبتي القبيلة كيوي، طلبتي كيوي ياك؟ طلبتي قلتي تشهيت. باغي حقوق. دابا واش طلبتي القبيلة كيوي؟ بغيت انا ورا حقوق. دابا سير معايا على قد عقلك. على قد عقلك. قبيلة طلبتي كيوي. ربي ها هو حقق لك الطلب ديالك. لا انا باغي حقوق. شنو الحقوق عاوتاني؟ ماشي زعما خضر. بغيتو حبوب. تلقي على يدك. والمهم ربي راه حقق لك الامنية ديالك، هو جاب الكيوي. الماتش خرج تعادل. الحمد لله. سلام. فين كان شوية مع الناس وليداتي نهضر انا عادي غير ولد اختي. راني ثلاثة الناس هاد النهار اللي شفتوني مشيت عندهم عزيتهم، ثلاثة الاشخاص. نسيب ولد اختي حاجة قال لي قبل عليا. خوتي العزاز، خالتي الحبيبة هي ديال تعزينا كاينه حكيمة. الله يكبر بها والله يخطيها. ربي يخليك. مسكينه راه تكلفت. لا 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 لا، لا قبل عليا وليدي، جيتيني مع ظروف صعيبة. يلا وليدي. يلا مرحبا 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 بلاله لمياء. الله ترحب بك. مرحبا مرحبا بك. تبارك الله عليكم اوليداتي، كما شفتوا اليوم الله يعطينا ويعطيكم ساعة الخير. الله عليكم اوليداتي، كما شفتوني اليوم الله يحد الباس. عزيت في الراجل الاول وعزيت في الراجل الثاني، وهانا جيت نعزي عاد في الراجل الثالث. الله يحد الباس ويجعل البركة في ميمتها ووليداتها وخياتها. واش غنقول لكم، والله العظيم لا جاياني ثقيلة عاد جيتها دابا. لا لا امي، والله هي راه شايفه المشاكل والله العظيم. وهاد النهار راني حيدتهم من الضيق هاد النهار والله القسم اخوتي. وهاد الناس اللي ماتوا كلهم من العائلة وكلهم نسابنا وكلهم ديالنا. والله يرحمهم ويتبعنا بهم مسلمين ويجلل عليهم الرحمات، واللي ما مات يموت. والله يجعل سيدي ربي يدير الخير ويطول لكم العمر يا العزاز عليا. وهذه مرت وليد مسكينه هي تكلفت، قلنا لها حنا غنجيو عندك الغدا، ولينا عيطنا لها قلنا لها الغدا ما غيوصلناش عندك، غنمشيو نعزيو شي ناس، غنجيو حتى العشية. وهي مسكينه دايرة لنا العشاء، الله يكبر بها ويخليها لينا، ونجيوها غير في الخير ونجيوها في ساعة الخير، ويطول لها ربي العمر. وسمحي لنا من شقاك، لا ما كاين حتى شقه. سمحي لنا من شقاك، سمحي لنا من شقاك، شرفتينا. وتبارك الله عليك، الله يخطيك، والله يجعل ربي يغطس لك يدياتك في الجنة يا ربي، امين. ونخلي لاله الحكيمة حتى هي تعطي حقها بالهضره. السلام عليكم متتبعين ديال ام نعيمه. اليوم كما كتشوفوا ام نعيمه مسكينه راه جات تعزيني، وراه كتعتذر كتقول لي جيت معطلة، ولكن انا راني عاذرها مسكينه هاد الظروف اللي عندها وهاد المشاكل. الله يكثر خيرها هي واختي لمياء ويا اختي رجاء، وجابت وليدها معاها، الله يحفظهم ويشفيهم. امين. وراهم الصراحة الله كبروا بينا، الله يكبر بيهم، الله يخطيهم. الو، تبارك الله عليكم وليداتي، الله يخطيكم، ونخليو السي وليد تا هو يهضر مسكين، ربي يخليك. وخوتي العزاز كيف كتشوفوا خالتي الحبيبة هي جات عندنا، نجي عند رب رجليكم ولا لا يخطيك اخالتي، نجيكم غير بالخير اوليدي، شدتني عليكم غير هاد الدهاوي العزا، راني عزيت درت live وعزيتها، غير رجيله اللي عاد وصلت، وما الصواب راني درتو، رجيله اللي عاد وصلتها مسكينه. الله يطول لك العمر، وما حفاتنيش مسكينه، كتقول لي فوق ما جا الخير نتاع فوق ما جيتي، والله ما حفاتني. والله الا عزيزه وغاليه. الله يعزك اوليدي، لا يخطيك، الله يطول عمرك. كنتمناو ان شاء الله يا ربي الحبيب اختي مريم غدا ان شاء الله يكون الفرج يا ربي، يا ربي نسمعوا كلام الخير ان شاء الله يا ربي عليها وعلى منعم وعلى خويا زهير. الله يجعل سيدي ربي يسمعنا كلام الخير يا الله ربي يخطيكم العزاز الغاليين، وتابعونا على الفيديو ديالنا. الله يخطيكم وشكرا عليكم، و bye bye عليكم اخوتي، ويسمح لي ولد اختي عذبته والله العظيم عذبته شي حاجة. مرحبا، تبارك الله عليكم اخوتي العزاز. كيف عاودت الوالدة خالتي، ربي يخليك.